رجعنا لحضراتكم مرة تانية. منورنا الأستاذ الدكتور محمد عبد اللطيف، أستاذ الآثار وعميد كلية السياحة والفنادق جامعة المنصورة، مساعد وزير الآثار السابق، صاحب البصمة المميزة في مجال التوعية الأثرية والإرشاد الثقافي. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا أستاذ عين. خلينا نبتدي في حاجة يمكن بره المواضيع اللي احنا هنتكلم فيها، بس هي دايما أنا بتوقف عند إيه اللي بيشكل شخصية البني آدم اللي عنده حس وطني. واحنا دايما بندور على ده لان احنا عايزين ولادنا يطلعوا عندهم نفس الفكره، عندهم الانتماء ده. في عصر بقى بنشوف فيه السوشيال ميديا وبنشوف فيه ثقافات مش بتاعتنا هي المأثره علينا وعلى شبابنا يعني. فدايما بسأل على حضرتك، وحضرتك قلت لي حاجه انك كنت بتحب قوي التربيه القوميه ولا التربيه الاجتماعيه؟ الدراسات الاجتماعيه. هل ده جزء، يعني حضرتك بتحكي لي ده قبل ما نطلع الهوا، هل ده جزء من تشكيل شخصيه حضرتك وحبك لبلدك وحبك للتاريخ تحديدا؟ هو أنا عايز أقول لك في البداية بس إن التشكيل بتاع الحس الوطني بيعتمد على يمكن عدة عناصر، وبتبدأ من الطفولة. طبعا بتبقى البيت، الأسرة في البداية، في تعليم الطفل ايه الصح وايه الخطأ وايه الحلال وايه الحرام وايه اللي يجوز وايه اللي مش لا يجوز، ويعني يدوله يعني هم نفسهم حتى يبقوا مثال لهذه السلوكيات. بعد كده المدرسة لها دور كبير جدا في هذه التنشئة الأخلاقية والوطنية على حد سواء، ثم البيئة المحيطة، ثم تصرفات، برضو نرجع تاني تصرفات الأب والأم في السلوك الأسري له دور كبير جدا في هذا. يعني لما يلاقي الأب مهتم بالقضايا الوطنية وبيتابع مثلا الحياة في البلد وكده، ده برضو بيشد الابن أو البنت في الأسرة إنها برضو تتابع ده. لما يلاقي الأم برضو بتتكلم بحس وطني مختلف، لما يلاقي في المدرسة نفس هذه الشعور في البيئة المحيطة، كل مؤثرات. يعني ايه اللي كان بيلفت نظرك او بيحببك قوي انك انت تسيب بعض الحصص او تبقى عايز تزود جرعة المواد الاجتماعية، التاريخ؟ والله عايز اقول لحضرتك انا يمكن كنت شاطر الى حد ما في التحصيل الدراسي في معظم المواد الدراسية، لكن من الصغر كده لوحدي كانت بتشدني دراسات التاريخ يعني القصص الخاصة بالتاريخ، وكنت بحصل فيها درجات كويسة جدا. ويمكن عايز أقول إن الفضل لله في هذا الموضوع وللوالد رحمه الله. الوالد كان من كبار علماء الأزهر الشريف عليه رحمة الله، وكان بيصطحبني من وقت لآخر للحضور بعض الاجتماعات مع مشايخ الأزهر رحمة الله عليهم. فكان بعد يعني هذه الاجتماعات، وكان بيحضر من سوهاج للقاهرة، فكنت أنا بنتظره مثلا في مكتب السكرتاري فضيلة الإمام أو العلاقات العامة وأنا طفل صغير. بعد ما بيخلص الاجتماع كانت بتبقى مكافئتي في إنه هو يتجول بيا في مناطق القاهرة القديمة، في شارع المعز، في منطقة الغورية، لأن دي كان لسه يعني ما فيش أي تغيير، كانت على أصلها يعني. لأن الأماكن دي هو كمان اللي اتعلم فيها وتربى فيها، وكان من اللي يعني تلاميذ الأزهر القدامى، وهو كان تلميذ الإمام الأكبر الراحل الدكتور عبد الحليم محمود يعني. فالحاجات دي من الصغر لفتت نظري، وأنا يعني بتصفح بعيني كده هذه الآثار العظيمة. وطبعا ما كنتش عارف أي حاجة فيها، وكان الولد برضه خبرته ودرايته بيها مش كبيرة، لكن ممكن يدوب يعرف أسمائها باعتبار أن معظمها كان مساجد أثرية. فمن هنا يمكن بدأ التعلق بالآثار بصفة عامة والآثار الإسلامية بصفة خاصة. وبقيت أدور أنا بعد كده لما الاقي حاجه في مقرر دراسي ولا حاجه، اربطه بمكان انا زرته، ولا المكان ده انا شفته، ولا المكان. فابتدى يبقى عندي حب للماده العلميه عن التاريخ والاثار، وحب اكثر لرؤيتها على الطبيعه. فيعني الاثنين انضموا على بعض وخدموا بعض، شكلوا لنا شخصيه محمد عبد اللطيف، ما بين الدراسه النظريه وما بين الرؤيه التطبيقيه العلميه للاثار دي. ممتاز. هو طبعا اللي حضرتك قلته ده برضه روشته للطلبه بتوعنا، لان طبعا احنا بنحاول نغير مناهج التعليم، والتغيير في بعض الاحيان بيبقى صعب ومرفوض. لكن فكره انه لغايه رابعه ابتدائي دي انه الولاد يبقى عندها ثقافه عن بلدها، ده لوحده هيعمل نوع من الانتماء من غير امتحانات وواجبات وضغط شديد يخلي الواحد ما عندوش وقت ان هو يبص على بلده وعلى تاريخ بلده. فدي حاجه طبعا عظيمه جدا، نتمنى انها تكون عندنا في الاجيال الجديده. والله يعني انا الحقيقه على عكس ما يقال،
أنا مستبشر بالأجيال الجديدة. بنقول في حاجات كتيرة جدا فسدت في الذوق العام وفي السلوكيات والسوشيال ميديا والموبايلات، لكن الحقيقة لما بحتك بشرايح من الفئات العمرية المختلفة وأقول لحضرتك ده جاي منين، أنا مستبشر بيهم خير والله. يعني مش كل شبابنا بهذه الصورة السيئة. بنشوف دايما أصل اللي بيطفو على السطح الشيء السيء أو المظاهر السلبية طبعا. لكن الحقيقة الجيد والمتميز كثيرين جدا. هقول لحضرتك ده جاي منين. أنا عندي في الكلية في متحف تعليم صغير بنستخدمه عشان تدريب الطلاب بتوعنا يتمرنوا عليه طلبة الكلية على شرح القطع الأثرية بالعربي وبالإنجليزي، وإن شاء الله في عندنا مرحلة جاية تبقى بفرنساوي وألماني. ممتاز. فعاملين حاجة اسمها الوعي الأثري والسياحي، بنستضيف طلبة المدارس من مختلف الفئات عشان ننشأ جيل جديد يبقى عارف قيمة الآثار وما نشوفش والولاد الطلبة نفسهم في الجامعة هم اللي بيشرحوا للشباب؟ الولاد أو الهيئة المعاونة وهم المعيدين أو المدرسين المساعدين، ودول طبعا اتعينوا كده لأن دول مشروع أعضاء التدريس، تعينوا لأنهم طلبة كانوا متفوقين وتعينوا معيدين. كويس. فبشوف الحقيقة في الطلبة أو التلاميذ المدارس ابتدائي وإعدادي وثانوي شرائح مختلفة أهي. أولا نابهين جدا، أذكياء جدا، شاطرين جدا، عندهم أسئلة يعني ممكن ما تتوقعاش من مرحلة سنية صغيرة جدا. فأنا مستبشر خير إن شاء الله. والله يا دكتور أنا ما عنديش شك لحظة أن الولاد يعني أنا وأنا في سن ولادي ما كانش عندي كم المعلومات دي، هم عندهم كم معلومات كبيرة جدا جدا، في بعضها طبعا جزء منها غلط وجزء منها مظبوط، لكن فكرة الانتماء يعني أنا دايما نفسي بس أحط إيدي على فكرة الانتماء، لأن الثقافات الكتير اللي داخلنا وأغلبها مش شبهنا هي دي بس اللي بتخوفني. لكن اعتقد ان الدوله بتشتغل عليها، وزاره التربيه والتعليم بتشتغل عليها، نسي بقى النوادي وكله يشتغل على فكره الانتماء دي، هي دي اهم حاجه. هو على فكره الاهتمام بالاثار وبالزيارات المدرسيه للمناطق الاثريه ده هيخلق، بس بشكل هيخلق انتماء طبعا، لانه الكلام كله وانت في المناطق ديت هو الكلام عن مجد مصر، عن حضاره مصر، عن قد ايه مصر كانت بتقود العالم في فترات كثيره من التاريخ، عن قد ايه مصر كانت يعني مميزه وكانت يعني بشكل لها وضع في كل مجالات الحياة المختلفة. طيب أنا هستأذنك يا دكتور، هيرفع الأذان ونرجع نكمل. إن شاء الله. اتفضل. رجعنا لحضراتكم مرة تانية، منورنا الأستاذ الدكتور محمد عبد اللطيف، أستاذ الآثار، عميد كلية السياحة والفنادق جامعة المنصورة، مساعد وزير الآثار السابق، وصاحب البصمة المميزة في مجال التوعية الأثرية والإرشاد الثقافي. خلينا نروح في نقط كتير جدا على الآثار وكده، في بما اننا بنتكلم على فكرة الانتماء، انه بعض الأحداث والإيفنتس اللي اتعملت في مصر خلت الشباب عنده انتماء. زي انا مش عايزه اتكلم في تفاصيلها دي عشان قلناه كتير، طريق كباش ونقل المومياوات، المتحف الكبير ان شاء الله هيتم افتتاحه رسمي قريب باذن الله، يتحدد ميعاد تاني. الحاجات دي، 3 حاجات دي عملت نوع من الارتباط بالتاريخ بتاعنا. الشباب بقى ارتبط بالتاريخ بتاعنا اللي بيها الفكره انتشرت في العالم كله، يعني اللي بيها الناس كلها ابتدت تنتبه. يعني الحدث نفسه مش تأثيره كبير زي ما احنا اللي كان تأثيرنا كبير وده صدرناه للعالم، التأثير نفسه. فتبص تلاقي حتى في دول مش غاوية آثار زي مثلا الخليج او كده، لا ابتدى يهتم وبيسأل على المتحف الكبير هيفتح امتى، وابتدت افكار شويه تتغير عن الستيريوتايب اللي احنا عارفينه او الصوره الذهنيه. ايه رايك في ده؟ شوف، عايز اقول لحضرتك يعني طبعا الايفنتات وهذه الاحداث لها دور كبير جدا، لكن الحقيقه الاثار المصريه بمختلف عصورها ومختلف انتاجها المعماري والثقافي والفني والادبي على مر العصور بيفرض نفسه على كل المجتمعات، يعني في محيطنا الإقليمي أو في محيطنا البحر المتوسط أو في المحيط العالمي، بمعنى أن احنا بنمتلك أعظم حضارة على وجه الأرض.
كل الشواهد لهذه الحضارة بتقول إن هذه الحضارة كانت متقدمة في مختلف يعني مناحي العلم، في الفلك، في الرياضة، في الطب، في الزراعة، في الهندسة المعمارية، في الفن التحنيط، في الدين، حتى في الديانة برضه كانوا متقدمين جدا. حتى فكرة الحاجات الهيومنس أو الإنسانية، معاملات الزوج مع زوجته، معاملات في السياسة الحاكم مع المحكومين، كان ليها قواعد. كان ليها قواعد، كان في قوانين، بلد كانت لها قوانين. فكل ده له تأثير كبير جدا، لدرجة احنا دلوقتي بنشوف، وده يمكن من حوالي 20 سنة تقريبا، مصطلح جديد منتشر في أوروبا اسمه الإيجيبتومانيا، أو الولع أو الوله بالجنون بالحضارة المصرية. واحنا البلد الوحيدة اللي فيها علم باسمها ايجيبتولوجي. ما فيش رغم طبعا في دول سبقتنا في التقدم العلمي، لكن ما فيش عندنا جيرمانولوجي ولا فرنسولوجي مثلا يعني. لكن ايجيبتولوجي مرتبطه بده. وعايز اقول لحضرتك من فرط هذا الاهتمام الطلاب، وده انا عايشته بنفسي، الطلاب في يعني مراحل التعليم المتقدمه في الابتدائي في أوروبا الغربية تحديدا، ويمكن أوروبا الشرقية كمان دلوقتي، والولايات المتحدة وكندا، بيدرسوا للتلاميذ الحضارة المصرية. وأنا أتذكر من زيارة ليا في يمكن 2015 كنت بزور متحف بروكلين في الولايات المتحدة، والمتروبوليتان برضه في نفس التوقيت، الفترة الزمنية. شفت في بروكلين تلاميذ صغيرين جدا، ومعاهم الأستاذة بتاعتهم المدرسة معاهم، وهم قاعدين زي حاليا اللي بنشوفهم في طلبة فنون جميلة وهم في المتاحف بيرسموا. والله أنا شفتهم تحت الزودياك بتاعنا موجود طبعا هناك من معبد دندرة. تلاميذ صغيرين يعني عمرهم ما بين 6 سنين ل 10 سنين، وبيبصوا للزودياك في السقف وبينقلوا الرسمة. فده طبعا بيخلق انتشار وترويج للحضارة المصرية بشكل غير عادي. نيجي للنقطة الثانية اللي حضرتك بتتكلمي عنها بالنسبة للخليج العربي. لا، مفهوم السياحة أو مفهوم السياحة الثقافية أو الآثار في الخليج العربي لم يصبح كما كان قديما، ان اخواتنا في الخليج العربي او السائحين العرب بيهتموا اكتر بالسياحه الشاطئيه او الترفيهيه. لا، في كتير جدا دلوقتي، لان حصلت نهضه وتقدم كبير جدا في انشاء المتاحف، في انشاء هيئات للتراث الثقافي والحضاري. الناس بدأت تدور على مواقعها الأثرية والتراثية. يعني احنا لسه شايفين من حوالي أسبوع في اجتماع اليونسكو الإمارات العربية المتحدة أضافت موقع جديد لقائمة التراث العالمي في أبو ظبي. فطبعا او في الشارقه على ما اتذكر يعني. فطبعا دلوقتي هتلاقي المنظور اختلف جدا، وشريحه كبيره جدا من الاخوه العرب، وانا بعتبر العرب بالنسبه لمصر مش سائحين، يعني هم جايين بلادهم ومرحب بيهم في اي وقت. وتعرف بداوا يسالوا عن المتحف الكبير مشاعرهم بالنسبه لنا يعني مشاعر الاخوه. فلا عكس ما كان مفهوم، لان دلوقتي هتلاقي السعوديه ما شاء الله المشروعات الاثريه فيها على قدم وساق في مختلف أنحاء المملكة. الإمارات العربية بنفس الطريقة، الكويت، قطر، البحرين، سلطنة عمان. فيعني الحقيقة أصبحت شريحة كبيرة جدا من الإخوة العرب يتوجهوا للسياحة الثقافية حاليا يعني. كويس. طيب خلينا نبتدي كده كبسولة أثرية. حضرتك أطلقت الاسم ده الأول؟ هي في جمعية الحفاظ على التراث المصري، وكلهم من أصدقاء ويعني أعزاء، ويعني ناس لهم قيمة، وفيهم ناس قامات كبيرة جدا في العمل السياحي وخبراء. يعني قالوا لي بحكم ان انت يعني استاذ في الاثار، احنا عايزين نعمل حاجه للوعي الاثري، وده هدف نبيل جدا طبعا. فعايزين لو ماده علميه بسيطه عن الاثار هتبقى رقميه ننشرها كل يوم، وبتنزل فعلا على الموقع بتاعهم. فانا عندي ماده كنت عاملها قبل كده في سلسله مقالات لجريده الاخبار من حوالي 10 15 سنه، اعدت صياغتها بشكل اخر وقدمتها كإهداء مني للجمعية، يعني مساهمة مني لنشر الوعي الأثري. لأن احنا المفروض ده دور علينا احنا كأكاديميين بصفة عامة، اللي هو بنسميه تبسيط العلوم. يعني أي واحد هيتكلم في تخصصه بشكل أكاديمي معقد وبمصطلحات جافة
لن تصل المعلومه للمتلقي ايا كان مستواه الثقافي. لكن اذا انا يعني بسطت المعلومه، سواء كنت استاذ اثار او طب او زراعه او هندسه او علوم انسانيه، ايا كان هي كده. انا لو هتكلم في مصطلحات جافه، ونفس الحكايه للطرف الاخر لو كلمني بمصطلحات جافه مش هفهم. بس انا سعيده بكلمه كبسوله، لانه الزمن اللي احنا فيه ده محدش قادر يقعد قدام كلام كتير وتفاصيل كتير، مع ان دايما التاريخ فيه حكايه، يعني التاريخ هم الحقيقه كلمه كبسوله دي هم اختيارهم هم بصراحه. ده اختيار موفق، لان فعلا تناسب عصر بقى. المعلومه مختصره جدا. وتحسي ان الكلام فيها عن الاثر مش ناقصه حاجه. لان القارئ مش مستني يعرف طول الاثر كام وعرضه كام، هو مش هيعمل بحث اكاديمي فيه، عايز يعرف الحكايه بتاعتها بشكل مبسط، شكل حدوته كده تحببه. ويمكن عايز اقول اذا انت وصلت بنسبه 10% من الجمهور ان دي تجيب يعني تاتي بنتيجه او بثمار معاهم تشجعهم على زياره هذه الاماكن والقراءه عنها بشكل موسع، يبقى اذا نجحنا. طبعا. اذا مع حدث الزياره يكفي ان انت هتنشأ ناس عارفه قيمه الكلام ده وعارفه اهميته، وعشان نبعد عن التجاوزات اللي بتحصل احيانا في زياره المناطق الاثريه. اول قصه تحكيها يا دكتور محمد؟ وعملوا حتى الان تقريبا 6 حلقات. عملنا ايه اكتر حاجه بالنسبه لك يعني انت حاببها بشكل شخصي؟ هو انا بحب الاثار كلها الحقيقه. يعني عارفه زي احنا مره رحنا كان زياره للكنائس، وكانت انا فاكره كنيسه معلقه قعدت تشرح لنا، يعني هم نفسهم ما عرفوش يشرحوا لنا زي ما انت عملت يعني وكنت بتحكي بحب شديد عن التاريخ. شوفي حضرتك الاثار بالنسبه لي يعني عامله زي حب الاب لاولاده. يعني لو عنده 50 ولد وبنت ما يفرقش، بحبهم كلهم زي بعض. فحضرتك لو سالتيني احب حاجه ليك مش هعرف، لكن بقول لكن من ال6 دول ايه اكتر حاجه؟ هو في طبعا بيت السحيمي، عشان انا اشتغلت فيه كمان وانا في بدايه حياتي في العمل الاثري. وفي عندي مكان تاني بيت السحيمي، ده اللي هو في شارع الدرب الاصفر في المنطقه الواقعه ما بين شارع المعز وشارع الجماليه. وحي الدرب الأصفر ده زمان كان اسمه المنحر الفاطمي، كان مكانه السلخانة أو المجزر بتاعة العصر الفاطمي. وبعد كده أزيلت من هذا المكان واتبنى على أنقاضه بيوت كان معظم دهانها باللون الأصفر، فسمي بهذا الاسم. دارت الأيام وكان هذا المكان في بيت في مقدمة الشارع اسمه بيت الحاج عبد الوهاب الطبلاوي، والجانب الآخر اسمه بيت الحاج إسماعيل شلبي. البيتين بتحفظ الاسامي ازاي يا دكتور؟ بتحفظ الاسامي ده ازاي؟ هو يعني بالقراءه والزياره المتداوله على طول. فجه مهندس شاطر عمل دمج للبيتين. لو حضرتك مش عارفه القصه لا يتخيل لك ان دول كانوا اصلا بيتين منفصلين وتم ضمهم بسيمتريه وهارموني غير طبيعي. لما تشعريش التصميمات مختلفه ولا التصميمات واحده؟ يعني بص، هو عمل توفيق وتبادل فيهم بحيث يظهروا كبيت واحد وليهم صحن او فناء واحد. واما عن الاسم بقى، لان احنا بنقول جزء اسمه بتاع الشيخ عبد الوهاب الطبلاوي والجزء الثاني بتاع الحاج اسماعيل شلبي، ودول كانوا تجار كبار جدا. لكن اسمه بيت السحيمي لان اخر واحد امتلك هذا البيت كان اسمه الشيخ محمد امين السحيمي، وهو كان شيخ رواق الاتراك في الجامع الازهر. معناها كده منصب كبير جدا من الجامع الازهر، يعني بمثابه نائب شيخ الازهر مثلا للجماعه الاتراك، لان الازهر كان وما زال حتى الان بيستقبل طلاب من كل انحاء العالم. فهذا الرجل ترك المنزل واسرته طواعيه للدوله سنه 1927، ويعني فما زال اسمه مرتبط بهذا البيت. وحاليا الدولة بتستفيد من هذا المنزل بإقامة بعض الفعاليات الفنية الملائمة زي تواشيح دينية، قراءة قرآن، فولكلور شعبي، مسابقات للرسم، وخاصة يمكن في سهرات رمضانية جميلة. أما عن البيت فهو تحفة معمارية لمنزل لا نظير له في العالم. يعني إنه بيتعمل فيه ايفنتس، يتصور فيه دراما، يتعمل فيه أحداث، ودي ابتدينا كل حاجة كتير. كل حاجة. احنا عنوان الحلقة إنه إزاي يتم استغلال الآثار بتاعتنا بشكل مظبوط جدا بحيث تخدم السياحه الثقافيه وتخدم السياحه الاثريه او السياحه بشكل عام. فدي جزء مهم، انه ممكن ان احنا نستعمل الايفنتس، ونستعمل في بعض الاحيان بيتعمل دلوقتي افراح، عروض ازياء، او انه يتعمل فيه دراما. ودي فكره الدراما بقت جزء كبير، بتبقى طبعا ناس عايزه تروح المكان ده، مش عارفين ده ايه، عايزين يروحوا المكان ده. شوفي احنا يمكن كان في لقاء قريب كده من اسبوعين 3 في احد اللقاءات، يعني
تطرقنا إلى الموضوع ده وقلنا إن الدراما سواء المحلية المسلسلات التلفزيونية المصرية أو الأفلام والسينما المصرية أو العالمية لها دور كبير جدا في التعريف بالآثار وانتشارها، وفي نفس الوقت بتحول آثار من مجرد حاجة جميلة أنت معجب بيها لشيء يعني منتج اقتصادي يجيب لك فلوس ويجيب لك دخل. فطبعا التصوير في هذه الأماكن بيلفت نظر المشاهد بعيد عن الحدث حتى الدرامي بالخلفية بتاعت المكان، فبيبقى عنده رغبة يشوف المكان ده على الطبيعة. وما زلنا حتى الآن بنتذكر كثير جدا من الأفلام القديمة زي ثلاثية نجيب محفوظ، زي مسلسل صراع في النيل، وكثير جدا من الأفلام العالمية اللي اتعملت في مصر زي تقريبا في حاجة عملتها أجاسا كريستي في أسوان، الدماء على نهر النيل، أو حاجة زي كده، جريمة على ضفاف النيل. جريمة على ضفاف النيل. فعايز أقول لحضرتك إن الاستفادة من المواقع الأثرية قعدت في أوتيل من الأوتيلات في أولد كاتاراكت في أسوان. ويعني عايز أقول لحضرتك إن الاستفادة من الدراما والسينما في إنها تكون مصدر ترويج للآثار ومصدر للدخل القومي، ده شيء مهم جدا. واعتقد الدوله في الفتره الاخيره متبنياه، بان حتى اللجنه اللي شكلها سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي لاعاده صياغه الدراما عشان نوصل لمستوى افضل في المسلسلات الدراميه، لان بيبقى لها تاثير كبير جدا في النشء وفي المجتمع من حيث السلوكيات ومن حيث تقليد بعض المواقف ومن حيث تكرار بعض الالفاظ اللي بتتداول. فيعني مليارات. احنا عارفين تركيا واسبانيا دول قايمين دراما، بياخدوا ضرايب من الناس عشان يعملوا دراما تخدم السياحه. طيب احنا بالمناسبه دي احنا يمكن السوشيال ميديا كلها بتتكلم على الفتاه الكوريه، كوريا الجنوبيه طبعا، اللي زارت مصر وعملت جوله حلوه قوي، وكان تعليقها، عملوا معاها لقاءات، وكان تعليقها على انه من امتع الرحلات اللي عملتها. احنا بنتكلم دايما على الشرق الاقصى ان هم مسافات طويله وبيجوا لنا، واحنا يعني حتى الصين دلوقتي في مشروعات ضخمه بنتكلم فيها، لكن خلينا نتكلم على كوريا الجنوبيه لان هم بيتقدموا بسرعه رهيبه وماشيين في السياحه بشكل كويس. لكن هي كمان زيارتها قالت حاجه مهمه قوي واللي حضرتك بتقوله، يعني حضرتك بتقول ان الهوايه بتاعتك وحبك للمواد الاجتماعيه والتاريخ والجغرافيا وغيره خلاك تشتغل في النوعيه دي، وكملت حضرتك بما يتناسب مع الهوايه بتاعتك او حبك يعني. لكن الشخص اللي اتكلم معايا هو راجل بسيط، راجل سواق، وبيعشق برضه التاريخ وعنده وطنيه كبيره جدا جدا. ما انصفوش الحظ ان هو يكمل بقى في المجال ده، لكن فضل يتكلم معاه عن مجرى العيون ويتكلم معاه عن معلومات عن مصر وتاريخ مصر. طبعا اتمنى تكون المعلومات كلها سليمه، لان طبعا ده لازم يبقى يعني بينتقي قوي قوي معلوماته علشان ما توصلش اي معلومه غلط. لكن ايه رايك في ده، وازاي ممكن على فكره دي قنوات وكالات انباء عالميه اللي اتكلمت عن الموضوع ده، فكلمنا عن ده ازاي ده ليه تاثير كبير على السياحه. ده اللي احنا بنقول ان احنا لو نشأنا جيل، ما هو مش لازم كل اللي بنعلمهم دي قيمه الاثار واهميتها لما بنقول طلبه المدارس وكده، مش كلهم هيشتغلوا في الاثار، لكن حتى لو بقى مهندس هيبقى مهندس وعنده وعي بالتاريخ والحضاره وعنده انتماء، طبيب، مهندس زراعي، مدرس، محامي، فده مهم جدا. يعني حته تخصص بقى ادبي وعلمي وكلام ده ملهاش علاقه، هو المفروض ده يبقى عندنا كلنا، لان في النهايه السائح اللي بيجي اي مصري بيقابله بيعتبره، يعني انا عايز اقول لحضرتك على حاجه مرايه للبلد. في ناس كتير جدا من الاوروبيين، يعني في انجلترا من المواقف اللي انا ما انساهاش، ان مجرد ما يعرفوا ان انت مصري يظن انك انت بتتكلم اللغه المصريه القديمه، هو ملوش علاقه. يعني احنا بنتكلم بعض هيروغليف، يعني هيروغليف يقول لك ازاي انت ما بتتكلمش اللغه المصريه القديمه، مش انت مصري ازاي؟ هي بيقول لك منطقي يا دكتور، مش القصد، انا اقصد يعني الاجانب لازم نكون على الاقل او السائحين بيبصوا للمصري ايا كان مهنته او درجه ثقافته بانه هو انطباع او انعكاس للحضاره المصريه. أيوه. فبالتالي هذا السائق البسيط، وعندنا نماذج كتيره جدا ما شاء الله يعني في الامانه، وان هو يلاقي حاجه فتلاقيه يسال عن صاحبها لحد ما يوصلها، ان هو يسيب هذا الانطباع عند السائح. البنت معانا دلوقتي على الشاشه وعامله جوله كده للرحله اللي هي عملتها في مصر، وطبعا زارت اثار وزارت مناطق كمان في مصر الفاطميه. انا عايز اقول لحضرتك ان يمكن عملت جوله كبيره.
المستقبل يعني يتوقع مستقبل كبير للسوق السياحي المصري يكون قادما من الشرق. فالاهتمام بالسياحة القادمة من الشرق لازم يكون إن شاء الله توجه كبير جدا من وزارة السياحة والآثار. اهتمام بالسوق الهندي، الصيني، الكوري، والياباني، تايلاند، يعني كل هذه الدول هتبقى يعني مصدر كبير. وانا شايف كمان في توجه حتى على المستوى السياسي، في علاقات قويه جدا تربطنا حاليا بالصين، وفي تعاون مكثف في مختلف مجالات الحياه. فالحقيقه ده سوق اقتصادي واعد. وعاد ما اقول ليه سوق اقتصادي؟ لان السياحه في النهايه هي صناعه اقتصاديه. يعني الهدف منها هو طبعا رواج للذوق العام ورواج للحضارة المصرية وإعطاء انطباع كويس عن الحضارة المصرية، لكن له هدف وجانب آخر، وده حقنا طبعا، إن هي تكون أحدى مصادر الدخل القومي اللي بتغذي الخزانة العامة بالعملات الأجنبية اللي الدولة بتستفيد بيها في أشياء أخرى لرفع مستوى المعيشة للشعب نفسه، للخدمات، لعمل مشروعات جديدة، لبناء مدارس، مستشفيات. الحاجات دي كلها بيلزمها أحيانا شراء معدات وأجهزة بالعملة الصعبة، فالسياحة بتساهم في ده. فالسوق الشرق الأقصى سوق واعد جدا، ويجب الصين لوحدها مليار 300 تقريبا. لا، وكمان هم انفتحوا على العالم من بعد خلاص العهد الشيوعي السابق قبل كده. انفتحوا على العالم وبداوا دلوقتي يبقى لا في عندهم نسبه من يعني من الفئات اللي نسبه الصرف عندها عاليه. هو متوسط الدخل بتاعهم ارتفع كتير عن الاول. فاحنا يعني لازم نهتم بده، نهتم برضه السياحه اللي جايه من روسيا. فده اهتمام وتوجه للدوله مهم جدا. ديستنيشن بتاع شرق اسيا ده في غايه الاهميه. أنا عايزة أقول لحضرتك من خلال الدراما بتاعتهم الواحد عرف عن الشعوب دي حاجات كتير جدا. يعني كوريا الجنوبية دي تحديدا من خلال الدراما بتاعتهم فرض عليا ثقافته، وفرض عليا التراث بتاعه، وفرض عليا الشاي بتاعه والأكلات بتاعته والعادات والتقاليد بتاعتهم. يعني حاجة مرعبة، واعتقد ما كنتش هعرف ابدا عن الناس دي حاجة الا من خلال الدراما. طيب انا عارفة ان حضرتك حاطط خطة، وخطه الحقيقه محترمه جدا وماشي عليها حضرتك بخطه ثابته، رغم انه نفسنا يبقى مجهود منسق ما بين عدد كبير من الوزارات ومن الدوله كلها تبقى بتشتغل عليه، بس حضرتك بتشتغل بشكل فردي وبتتمنى انه ناس تكون بتشتغل معاك في هذا الاتجاه، وخاصه ان احنا دايما متابعين شغل حضرتك، انه مؤتمرات كتير وفي بعض الاحيان بتسافر الدفعات بتاعت الكليه، كمان بتعمل تدريب للشباب الصغير وبتعمل ورش عمل وغيره. احكي لنا كده على الخطه بتاعت حضرتك والاجنده اللي انت حاططها لنفسك، ازاي ممكن نعمل تنميه سياحيه والسياحه ثقافيه تحديدا من خلال الثقافه بتاعتنا ومن خلال التراث والاثار. اول حاجه احنا محتاجينها بشكل كبير جدا قبل اي حاجه هي الاستثمار في البشر الاول. لان انت لو عندك المنتج السياحي في غايه الروعه واثار مبهره وعندك الشعب كويس ومضياف، لكن بتصدر بعض السلوكيات الخاطئه او الجهل في التعامل مع السائحين او الجهل بالمعلومات عن قيمه السياحه واهميتها، فيبقى اول حاجه لازم لنا خطه فيها تعاون كبير جدا للوعي الاثري على مختلف المستويات عن الاثار والسياحه. بنيه اساسيه للانسان بقى ده لازم. ودي بتبقى مهمه بشكل بسيط مهمه التربيه والتعليم في المدارس والتعليم العالي في الكليات المتخصصه، زي ما احنا بنحاول نقوم بجزء من هذا الدور. الشباب والرياضه في الانديه والمراكز الشباب، الخارجيه ايضا مع الملحقين السياحيين، قصور الثقافه والثقافه في قصور الثقافه في دي اول شيء. يعني عايز اقول لحضرتك العامل البشري هو يمكن يكون اهم شيء في التعامل، لان السائح اللي بيجي بيتعامل مع البشر، يعني هو بيشوف الاثار، لكن اللي بيشرح له مرشد سياحي واللي بيستقبله في الفندق كله ده بشر. يستقبله في الفندق موظف الريسبشن والهاوس كيبنج واللي بيوصله من المطار وسائق الباص وكل الحاجات. الحاجات دي لازم يتم رفع مستواها الثقافي. حضرتك بتقوله ده كلام رائع جدا جدا، وحضرتك بتشتغل عليه بشكل اكاديمي وبتحاول تربط بينه وبين العملي. بس خلينا نتكلم على الآلية لتنفيذ ده، لانه
طب ما تيجوا يا جماعه نقول للشباب بتوع المدارس هنعمل مسابقه ضخمه جدا جدا، والفصل اللي هيكسب هذه المسابقه زي ما اتعمل بره الاثار المصريه ونجحت جدا في النمسا وفي المانيا، بس قعدت كام سنه وخلصت للاسف، ان يتعمل كمان على مستوى مصر. تعالوا نقول للولاد في كل الاعمار اسبوع من اسابيع السنه في المدرسه او حتى في الصيف اعملوا مسابقه وندخل الولاد فيها ليها علاقه بالاثار بتاعتنا، ليها علاقه بالتراث بتاعنا، ونعمل المسابقه دي، والولاد اللي بتكسب بيبقى في الديد تايم او الوقت اللي هو الهادي خالص في السياحه نودي الولاد دي، الفصل اللي يكسب نوديه نعمل له رحله وتبقى مدعمه، ويبقى الموضوع دعايه، ويبقى الموضوع داخل فيه الاعلام والتلفزيون. طب ده مش هيخلي الولاد تبقى هتتجنن تقرا اكتر، هتتجنن تطلع معلومات. الطرق التقليديه خلاص بقى الشباب ما بقاش. عايز اقول لحضرتك ان ده، ما هو ده يعني جزء من اللي بنتكلم فيه. لو مثلا وزاره زي وزاره الشباب وعندها الامكانيه لده، ان تبقى من خلال بيوت الشباب البسيطه تبقى تستقبل هؤلاء الطلاب وتوفرهم، ووزاره الثقافه بالتعاون مع وزاره الاثار مع التربيه والتعليم توفر فعاليات هذه المسابقات على مستوى النشء. يعني هي عايز اقول لحضرتك ان هي منظومه متكامله، يعني طبعا عايزه عدم الوزارات، منظومه متكامله. فلو المنظومه ديت كل جزئيه فيها تحملتها وزاره من الوزارات اصبحت المهمه سهله. لكن لما بنتكلم الناس بيجي في ذهننا لما بنقول الاثار تبقى وزاره السياحه والاثار بس، لا، وزاره السياحه والاثار هي جزء من هذه المنظومه اللي دورها ممكن يكون مميز بحكم التخصص لرفع المستوى الاثري والسياحي، لكن الحقيقه في وزارات أخرى هي عوامل مساعدة رئيسية في نجاح ذلك. لأن برضو زي ما أنا بقول برضو في وزارات تانية بتبقى هي العنصر الأساسي ومعها وزارات أخرى. فهي زي ما حضرتك قلتي لما تبقى مكافأة للتلميذ إن هو لو طلع الأول مثلا أو أول 10 أوائل على مستوى الجمهورية في هذه المسابقة، حتى بتبقى مسابقة عامة، هتبقى لهم مثلا رحلة مجانيه مدعومه من وزاره الشباب والرياضه، حتى يومين ثلاثه العيال هتبقى متحمسه جدا، الشباب مدعومه من وزاره الشباب والرياضه من اول الانتقال لحد العوده. عارف حضرتك ان جمعيه الحفاظ على السياحه الثقافيه عملت ده، بس يمكن عملته على سكيل صغير، انه بعض الجامعات وبعض كليات السياحه والاثار داخلين في مسابقات زي كده، بس هي مسابقات تصوير، يعني اتعملت مسابقات تصوير. لكن لو الموضوع بقى اتعمم انه الجامعات كلها تشارك في الفكره دي، فكره نور، انه ممكن جدا الموضوع ينجح وهو ده برضو مدارس بقى ويدخل فيه دور اخر موازي ومهم جدا، لان الحكومه برضو عليها اعباء كثيره جدا. دور المجتمع المدني، المجتمع المدني اللي هو ايه؟ الجمعيات الاهليه اللي زي مثل هذه الجمعيه، فده دور مهم جدا. المجتمع المدني ممكن يساهم بشكل كبير جدا في هذا الاتجاه. ما انا هعمل دعايه لنفسي، يعني الولاد عملوا ديكور مثلا عن توت عنخ امون، عملوا مشروع حلو جدا عن مثلا تطوير منطقه كذا، عملوا حاجه حلوه عن مجرى العيون، يتحط على المشروع اللي بيتعمل والمكات اللي موجود او ايا كان بقى، هتبقى طالع صور ان شاء الله حتى دراما صور او غيره، يتحط اسم العمل دعم او السبونسرز ويتذاع بقى في قنوات مختلفه. عايز اقول لحضرتك على حاجه كمان تاني انا بشوفها يمكن من الطلبه عندنا وطلبه كليات سياحه وكليه الاثار وكليه الفنون الجميله قسم عماره، بيعملوا مشروعات تخرج عن المواقع الاثريه في غايه الروعه والجمال. انا عندي بحتفظ في الكليه كل سنه بنعمل مناقشات لمشروعات التخرج. مشروع التخرج ده عباره عن مجموعه من الطلاب بيبقوا مثلا من 5 10 او 12 طالب بيشتركوا في مشروع معين وبيعملوا ماكيت المشروع. الحقيقه مثلا لو عندنا 10 مشاريع على الاقل فيهم 5 أو 6 بيبقوا يعني مش عايز اقول لحضرتك حاجه مبهره جدا، ينم عن افكار ممتازه، ينم عن يعني عقليات برضو ارتبطت بهذا الوطن. فاهمه طبعا كويس. فانا حتى في متحف الكليه محتفظ ببعض هذه النماذج وبوريها للزائرين. تعرف يا دكتور يعني بدون قطع كلامك، في مشروع من المشاريع بيتعمل، هو محل كبير قوي قوي قوي، المحل ده بيستغل مشاريع التخرج بتاعت فنون تطبيقيه وفنون جميله، عامل الديكورات بتاعته كلها المشاريع. والمشاريع اغلبها بيتكلم عن التراث بتاعنا، عن عارف البيت السرير النحاس بتاعنا بتاع جدتي بتاع زمان ده الجميل ده، عامل سور كامل، يعني دورين 3 كده، هو المحل ضخم جدا من النحاس ده، عامل دور تاني من مش عارفه المراتب القطن بتاعتنا اللي كانت بتتنجد، عامل شويه افكار حلوه جدا، واستغل المشاريع دي، ما يمكن ما اداهمش فلوس، وكاتب عن كل مشروع
قصته وحكايته. فعشان كده بقول لك تعاون القطاع الخاص مع القطاع العام طبعا. مع الشباب بتوعنا قصدي ومدارسنا ممكن ينجح مشروع زي ده. ممكن برضه حاجه زي اللي بنقولها كده، لان مثلا دلوقتي الحمد لله اصبحت مصر تقريبا في كل محافظه فيها جامعه حكوميه وجامعه اهليه بالاضافه الى الجامعات الخاصه. ما عن طريق محافظ الاقليم مع الشباب والرياضه مع التعليم العالي ممكن يعملوا معرض لمشروعات هذه الكليات، تبقى تعملوا المحافظه في يوم كل واحد من الساده المحافظين يسميه مثلا يوم الخريجين في جامعه التخرج دي، هيشوف ابداعات وممكن الاجهزه التنفيذيه تستفيد بيها على فكره، او صانع القرار يستفيدوا بيها. ده ما بتكلمش حتى في ده على مستوى الاثار، هتلاقي في طلبه كتير جدا في كليات الهندسه، في كليات الطب عندهم افكار جديده جدا، في الاثار، في السياحه. عندنا عقول من الشباب رائعه جدا، عايزه بس استقطاب واحساس بان هم يعني مقدرين وشيء من الدعم، ربطهم بقى وشيء من الدعم. نعمل حاجه زي كده في كل محافظه من الكيانات الجمعيه. طب نبتدي من عند حضرتك يا دكتور، يعني انا عارفه انك دايما بتاخد الخطوه الاولى في حاجات كتير، فنبتدي كده وتعرض الفكره في جامعه المنصوره مبدئيا وان شاء الله تتوسع يعني ان شاء الله. والله يعني ان شاء الله نعرضها على رئيس الجامعه الاستاذ الدكتور شريف يوسف خاطر رئيس الجامعه، وهو بيرحب باي حاجه بناءه بصراحه طبعا يعني. طيب احنا معانا تقرير دلوقتي بمناسبه ان انا اصولي من اسكندريه، ففي عيد قومي للاسكندريه وهو يوم 26 يوليو، وده كان يعني اليوم اللي خرج فيه الملك من ميناء الاسكندريه يوم 26 يوليو بعد ثوره طبعا 23 يوليو وحركه الاحرار. تعالوا نشوف كده، لانه وزير السياحه والاثار في اسكندريه، انتوا عارفين المتاحف هناك على فكره دعوه مفتوحه، يعني لازم تروحوا وتتفرجوا على المتاحف الموجوده، المتحف القومي، المتحف اليوناني، متحف المجوهرات، قلعه قايتباي، في بعض الاماكن لازم تروحوا تشوفوها، حاجه مستوى عالي جدا وبالذات بعد تطويرها وترميمها. الجميل ان وزير السياحه والاثار وهو طبعا شريف بيه فتحي عامل يوم 24، لانه ده اليوم اللي هيبقى اجازه رسمي مكان يوم 26 و 23، ده عامله دخول بدون مقابل. وانا كنت قريب في المتحف اليوناني يا دكتور، وعايزه اقول لك انه اهل اسكندريه او عدد كبير جدا من الناس كانت واقفه على الباب، ناس كتير جدا عايزه تدخل، والكلام ده كان يعني فلوس، هي طبعا اصلا فلوس قليله مش كتير، بس انا بكلمك على الثقافه، يعني انه الناس عندها حس ثقافي كبير وناس عايزه تتفرج. فتعالوا نشوف التقرير بيكلمنا عن اليوم ده، وان شاء الله هيبقى اكيد يوم حلو، وبنقول لكل اهل اسكندريه كل سنه وانتم طيبين. في خطوة جميلة ومميزة، أعلن وزير السياحة والآثار الأستاذ شريف فتحي عن فتح كل المواقع الأثرية ومتاحف الإسكندرية مجاناً للزوار يوم الخميس 24 يوليو 2025 احتفالاً بعيد الإسكندرية القومي. القرار ده بيشمل أهم المتاحف الموجودة في المدينة زي المتحف اليوناني الروماني اللي بيحكي تاريخ عصور عظيمة مرت على الإسكندرية، ومتحف المجوهرات الملكية اللي مليان تحف ومجوهرات نادرة من عصر الأسرة الملكية، ومتحف اسكندرية قومي اللي بيعرض آثار من عصور مختلفة من الفراعنة لحد العصر الحديث، وغيرهم كتير من الأماكن الأثرية والتاريخية. الهدف من القرار ده مش بس الاحتفال، لكن كمان علشان تشارك الوزارة في الفعاليات الوطنية اللي بتبرز الهوية المصرية وبتشجع الناس خصوصاً الشباب إنهم يتعرفوا على تاريخ بلدهم لرفع الوعي الأثري والسياحي عند المواطنين. اسكندرية مش بس بحر وكورنيش، دي مدينة ليها تاريخ عظيم وعندها كنوز أثرية وسياحية كبيرة. قلعة قايتباي على البحر مكانها هو نفس مكان منارة الإسكندرية القديمة. مكتبة الإسكندرية من أكبر وأهم المراكز الثقافية في العالم، ومباني شوارع زي شارع فؤاد اللي تحس فيه بروح الماضي. الإسكندرية مميزة دايما وطول الوقت.
رجعنا لحضراتكم مرة تانية. منورنا الأستاذ الدكتور محمد عبد اللطيف، أستاذ الآثار، عميد كلية السياحة والفنادق جامعة المنصورة، مساعد وزير الآثار السابق، وصاحب البصمة المميزة في مجال التوعية الأثرية والإرشاد الثقافي. خلينا نرجع تاني للنقطة اللي حضرتك بتتكلم فيها، فكرة المشاريع التخرج. ازاي ممكن يتم استغلالها بشكل امثل بحيث البلد تستفيد منها، الشباب الصغير ده يستفيد، واعتقد الفائده هتعم، وكمان هيبقى نوع من الترويج السياحي للسياحه الثقافيه. شوف، احنا بنتعرض دلوقتي لحاجه يعني في غايه الاهميه، وبدانا نحسها في استنزاف العقول. يعني بعض الدول الاوروبيه والولايات المتحده وكندا بيعرضوا كثير جدا من برامج الهجرة واستقطاب الكفاءات وبالذات من عنصر الشباب. فده طبعا بيؤدي ان احنا بنخسر العقول ديت. فزي ما انا قلت يمكن قبل الفاصل، ان ممكن الساده المحافظين بما لهم من علاقات طيبه مع رؤساء الجامعات في دوائر المحافظات بتاعتهم. احنا قلنا دلوقتي تقريبا كل محافظه بقى فيها 3 جامعات، جامعه حكوميه وجامعه اهليه منبثقه من الجامعه الحكوميه، وممكن جامعه خاصه او اكثر من جامعه خاصه كمان. يعني في بعض الاقاليم فيها 2 3 خاصه يعني. فبيخرج من هذه الجامعات كلها مشاريع تخرج. في بعض الكليات بتبقى من ضمن متطلبات التخرج مشروع تخرج. الحقيقة بلاش نقول ان هي 100% مشاريع مميزة، ولو قلنا انهم 50% منهم وتم عملهم في معرض ومع استدعاء يعني رجال الأعمال ورجال الصناعة سواء في الإقليم أو على مستوى الدولة، أنا واثق بنسبة كبيرة جدا هنخرج في كل مجال ب2 أو 3 هيكون لهم دور كبير جدا في نهضة صناعة، في تطوير حاجة عندنا في مصر. في نفس الوقت يعني ربطنا الشاب ده ببلده وحس ان هو هيستفيد ماديا وده حقه، وان هو يكون له اسره تليق بهذه العقليه، واستقطبناه بعيد عن ان هو يستقطب الى دوله خارج مصر. وفي نفس الوقت مصر اللي هي لها الدور الكبير جدا في تعليمه وتربيته ونشأته لحد ما وصل الى هذا المستوى العلمي، استفادت منه بالقدر الكافي. وايضا رجال الصناعه والمستثمرين ورجال الاعمال يبقوا استفادوا، يبقى كل الاطراف اصبحت مستفيده من هذا يعني التوجه بان احنا نستفيد من مشروعات التخرج. واكد تاني ان احنا هنلاقي منها نسبه كبيره جدا تصلح للتطبيق العملي، وهتساهم في تطوير كثير جدا من قطاعات الدوله. ممكن نبتدي من عندكم من المنصوره ولا؟ والله زي ما حضرتك قلت كده نتكلم فيها مع رئيس الجامعه ان شاء الله في اللقاء القادم في مجلس الجامعه، وان هو ممكن ينسقها مع معالي الوزير اللي هو طارق مرزوق رئيس محافظ الدقهليه يعني. واعتقد مش هيمانع، وخاصه ان انا بشوف كمان ان في الجامعه عندنا علاقاتنا طيبه جدا بالجامعات، بيجوا عندنا كتير جدا سواء الخاصه والاهليه طبعا طالعه من يعني من رحم جامعه المنصوره، والجامعات الاخرى الخاصه يعني العلاقة طيبة جدا بينها وبين جامعة المنصورة. ده ممكن فعلا يكون يعني فكرة قابلة للتنفيذ إن شاء الله. خلينا نتكلم على ربط العمل الأكاديمي بالحياة العملية، وخاصة السياحة تحديدا هي أكتر قطاع عايز الشغل ده، عايز إنه الولاد قبل ما تتخرج تكون جربت الشغل ودخلت في مشاكله وشافت أزماته واتحطت في مواقف صعبة. حضرتك بالإضافة للجزئية اللي حضرتك اتكلمت فيها في موضوع المتحف الصغير أو المكات بتاع متحف من المتاحف، إيه تاني حضرتك بتعمله؟ إحنا بنمارس ده على يعني مستويين. مستوى أثناء الدراسة في توفير التدريب العملي للطلاب حسب التخصص العلمي، يعني بطلبة قسم الإرشاد السياحي بيتمرنوا في المتحف، وفي نفس الوقت بتوفر لهم الكلية طبعا بدعم من الجامعة وموازنة الجامعة رحلات علمية تطبيقية للمناطق الأثرية وتدريبهم على الشرح والشرح ليهم في المناطق الأثرية. نيجي على مستوى طلبة الفنادق، بيتم التعاقد مع بعض الشيفات المحترفين لتدريب الطلاب طبعا، وده تحت إشراف الزملاء أعضاء التدريس والهيئة المعاونة اللي هم المعيدين والمدرسين المساعدين. الحقيقة أنا بستغل الفرصة وأشكرهم كلهم على المجهود اللي بيعملوه مع الطلاب. أعضاء التدريس والهيئة المعاونة الحقيقة بيبذلوا مجهود جبار على مدار العام في تدريب الطلاب، لدرجة إني عايز أقول لحضرتك إن طلبة الفنادق بنسبة كبيرة جدا شغلهم محجوز قبل ما يتخرجوا. أيوه. ده على مستوى الكلية.
المستوى اللي هو خارج الكلية بيبقى فيه عندهم فترة تدريب صيفي شهرين في فترة أجازة الصيف في المواقع على الطبيعة، ودي طبعا بتبقى هي دي على فكرة اللي بقول لحضرتك بتخلي أصحاب العمل وأصحاب الفنادق لما بيشوفوهم وبيشوفوا إنه المستوى بتاعهم متقدم، يعني بيكلموهم كده بيقولوا أنت في سنة كام؟ يقولوا في تانية في تالتة، يقولوا طب بص تتخرج خلص سنوات الدراسة ومكانك محجوز عندي هنا، لأن شاف مستواه. طبعا مع الاحتكاك والخبرة أكتر مستواهم بيعلى وينمو أكتر. فالحقيقة أنا عايز أقول أن الجانب التطبيقي مع الدراسة الأكاديمية هو السبيل الوحيد لرفع مستوى ان يبقى عندنا خريج بنسبة كبيرة جدا مؤهل لسوق العمل ومؤهل للتنافسية في سوق العمل، سواء على المستوى المحلي أو على المستوى الإقليمي أو على المستوى الدولي كمان. يعني في طلاب من عندنا اشتغلوا في بعض دول الخليج وكانت شركات أجنبية بتدير بعض الفنادق لما لقوهم متميزين، أنا بدون ذكر أسماء يعني، تم نقلهم لسلاسل الفنادق ديت في جنوب البحر المتوسط في اليونان ومقدونيا، طلاب بالاسم يعني. بس احنا عمالين نخسر برضه الناس الكويسه بتاعتنا زي ما يعني تسرب ناس كتير قوي قوي وقت كورونا. هي برضه لا ليها جانب ايجابي الناحيه الثانيه، ان دول برضه احدى مصادر العمله الصعبه والدخل القومي المصري، تصدير الشباب يعني. يعني ده برضه انت لما بتصدر واحد زي كده بيبقى واجهه لمصر كويسه جدا، الدخل بتاعه بيرجع مصر تاني في صوره تحويلات المصريين العاملين في الخارج، فده برضه ليها جانب ايجابي يعني تصدير فكره كويسه عن مصر وعلى مستوى التعليم وعلى مستوى الثقافه، وفي نفس الوقت برضه وجودهم في الخارج ليس سلبيا يعني، ولكن له دور في الدخل القومي. الاحداث اللي بتحصل دلوقتي على مستوى العالم تخلي ما فيش ولا مكان على الارض انت مطمئن ليه، يعني بعد ما شفنا يعني حتى الخليج برضه تاذى كثيرا بحرب الشرق الاوسط، فاللي بيحصل ده يخلينا نقول انه بلدك بقى، يعني اذا كان ده جزء منه فكره تصدير شبابنا وفكره التحويل المصريين بخارج اموالهم يعني، لكن ان يبقى الحال ان مصر برضو يعني ربنا يحفظنا يا رب، هي امان. عايز اقول لحضرتك لا تقلقي، ان شاء الله مصر محفوظه بحفظ الله. مصر محفوظة بما يعني ذكر عنها في الكتب السماوية جميعا من آيات صريحة وبتلميح، اللي برضو أعتقد أن أيضا مصر محفوظة بشعبها وبجيشها وبشرطتها وبالقيادة السياسية اللي أعتقد أنها واعية جدا لما يدور حولها. احنا الحمد لله ما تمش جرنا لأي صراعات خارجية، لأي حروب احنا لا ناقة لنا فيها ولا جمل، ولكن في نفس الوقت احنا محافظين يعني متيقظين جدا بنسبة يعني فوق الوصف، وإن شاء الله يعني مصر محفوظة مهما يعني دبر لها من مكائد أو تم استدراجها لأي شيء، لكن إن شاء الله مصر محفوظة الى ان شاء الله. احنا عايزين لقاء مع حضرتك تاني بعد افتتاح كمان ان شاء الله، هنتقابل قبلها برضو بس بعد الافتتاح، عشان المتحف ده قصه كبيره وحكايه كبيره، اعتقد ده هديه مصر للعالم فعلا زي ما بيتقال، كلنا مستنيينه الحقيقه وده عايز استعدادات جامده جدا، وعشان كده دايما اقول التاخير في الافتتاح الرسمي ده لمصلحتنا دايما. ده يمكن من عند ربنا زي ما انا قلت قبل كده، ان احنا نراجع الرتوش الاخيره، لان مستوى الحضور والحدث الدولة المصرية بتعد له بحيث يبقى، لأنه لن يكون حدث متكرر تاني، مش هيتعمل متحف تاني بهذه الكيفية وبهذه العظمة في العالم للآثار المصرية القديمة التي هي أعظم حضارة على وجه الأرض. عايزين كده حلقة عن الموضوع ده أو 3-4 حلقات بقى للموضوع ده، لأنه بيحمل كنوز يعني لم ترى من قبل ولن ترى في أي مكان آخر يعني، فإن شاء الله بإذن الله تكون مش هنطول بقى، عشان أنا اتخضيت من حكاية سنتين دي، لازم تكون معانا تاني قريب بإذن الله. نورتنا بس وقتك يسمح طبعا، ونورتنا وأسعدتنا الأستاذ الدكتور محمد عبد اللطيف، أستاذ الآثار، عميد كلية السياحة والفنادق جامعة المنصورة، مساعد وزير الآثار السابق. بنشكرك كالعادة ودايما منور بلاد طيبة، واكيد معاك في اماكن كتير جدا في مصر قريبه كمان. بنشكرك شكرا جزيلا. انا بشكر حضرتك وبشكر كل القائمين على البرنامج والمخرجه العظيمه الاستاذه نور البيلي وكل الزملاء في البرنامج، لان انتوا الحقيقه لكم دور كبير جدا في لفت الانظار للسياحه وقيمتها واهميتها وللاثار وبشكل محبب الى الجميع، ويعني برنامج عزيز الى قلبنا جميعا. احنا هنحط دي سلوجن عندنا على صفحتنا مصر قريبه. بنشكرك شكرا جزيلا وبلاد طيبه طبعا. شكرا جزيلا. ونشكركم على حسن المتابعه، نشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه. تصبحوا على خير.
اتفضل.